اكتر ناس ومش هتلاقي اكتر من كل شوية نصرف كل حتة، الدنيا دوم ما بتقعدش ومش بنهدى. القلب الجامد ده طبع في عيلتنا، واي حد جاي طالب قابل روح عد النجوم على الفانيل. ولسه لو شكيت وعايز نثبت لك اكتر، حتى لون الدم يا صاحبي احمر. وبقول لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اسك انتوا ليه ده الجاي اكتر، هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ وبقول لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اسك انتوا ليه ده الجاي اكتر، هو انتوا لسه شفتوا حاجة؟ وبقول لك ايه لو انت مش اهلاوي يبقى بلاش فرجة على القهاوي قهاوي. وبقول لك ايه لو انت مش اهلاوي يبقى بلاش فرجة على القهاوي قهاوي. غالبا في اخر دقيقة الاهلي هيكسب دي الحقيقة. لو ما كسبش برضه احبه. وبقول لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اسك انتوا ليه ده الجاي اكتر، وانتوا لسه شفتوا حاجة؟ وبقول لك ايه، الاهلي حالة احب غيره ده استحالة. اسك انتوا ليه ده الجاي اكتر، لسه شفتوا حاجة؟ الأهلي مش مجرد نادي، ده أكتر بكتير. الدنيا فيها أكتر.